وطبعا اليوم انا قاعدة من وقت وما كنت ادري انه هم انطوها عطلة. فتعالوا خلونا نشوف اليوم شنو راح نسوي من غدا. اليوم بيبي راح تسوي لنا دجاج بالصلصة، دجاج شوي بالصلصة. فيلا تعالوا خلونا نشوف. هنا حمسنا البصل وضفنا لهم معلقتين من المعجون، وراح نضيف عليهم بهارات اللي انتو حابين، شنو انتو حابين تحطونه. فاحنا حطينا كاري وحطينا فلفل اسود، بهارات دجاج، ملح، وهنا هم عندنا قلينا الدجاج. طبعا كانت الاجواء كلش حلوة. هاي هنا هسه الصلصة، ضفنا على البصل طماطة وضفنا له معجون. راح نحطهم بالبايركس وراح نضيف فوقهم الدجاج ونخليهم بالفرن. فشوفوها كلش ما تاخذ من عندكم وقت. هذا الدهن مال القلي اللي تو قلينا بيه الدجاج راح نضيفه فوقه، يعطيه طعم يجنن كلش طيب. هسه راح ندخلها على الفرن وبس. جبنا الخضرة، وهاي هنا نفس ما تشوفون هسه عندنا صار الغدا مالتنا جاهز. وهنا عندنا راح نبدي نحضر، ودخلناها على الفرن وطلعناها، وطبعا ما خذت من عندنا وقت، بس هيك خذت لون حلو وطلعناها. وطبعا ما احكي لكم على طعمها كلش طيب، ضروري تجربونها، هم تغيرون عن يعني بمكان ما تسوون مرق دجاج تسوونها كلش حلوة. نفس ما تشوفون هسه هو هذا اللبس اللي راح البسه، فراح انزل لكم انا هم فلوق مشتريات الشتاء، فانتظروني ورا هذا الفيديو راح ينزل. وهم طبعا هذا عطري يخبل، عطري هالايام المفضل. وهم راح البس عندي هذولا المحابس يجننون، شكلهم كلش حلو. وهذا شكل اللبسه هيجي كامله، فهو هيجي يجي هاي بالحزام وهذا بدون حزام، فباللبس كلش حلوة. فهسه راح أبدل وأرجع لكم. نسيت أراويكم فرشنا فراش جديد، فاختاريت هذا اللون الأزرق لأن هو بلون السقف، فهم كلش حلو جاي ويا السقف، وهم بلون الزولية. فنسيت أصور لكم وطوني رايكم. الشمعة الزرقاء حسيتها جاية ويا الغرفة. البصرة بيكم حيل فرحانة، من زمان قلوبنا التاني والوطن مشتاق لاخوانه. يا هلا وحي الله من جانا، انتو اهل الدار واحنا ضيوفه، يلا بالعشار ناخذ طوف ونغني فد اغنية معروف، سوا خلي نغني مركب هوانا. يا هلا وحي الله من جانا، خليجنا واحد واحد وباقي، وهالمرة طعمه يختلف عراقي. خليجنا واحد واحد وباقي، وهالمرة طعمه يختلف عراقي. السعودي نور الدير، وبين زايد بالقلب يسكن، لونه أحمر يعني بحريني، والكويت شقد حلو يجن. واحد وباقي، وهالمرة طعمه يختلف عراقي. السعودي نور الدير، وبين زايد بالقلب يسكن. وطبعا نفس ما شفتوا العصر وين رحنا، رحنا للكورنيش. طبعا كلش تونسنا، وهم كانوا مسوين فعاليات، مسوين اجواء بمناسبة خليجي 25 بصراوي. فكتبوا لنا انتم راح تروحون يوم الجمعة للعبة لو ما راح تروحون. وهنا أنا هم بالليل عندنا رحنا للملعب، وهسه راح اراويكم الاجواء. وهنا نفس ما تشوفون طبعا دخلنا جوا الملعب وحبيت اراويكم الاجواء. طبعا هم كانوا قاعد يرتبون الملعب، فاحنا ما راح نروح يوم الجمعة لان ما حصلنا تذاكر. فاذا انتم حصلتوا كتبونا بالتعليقات وكتبونا انتم راح ترحون لو ما راح ترحون. اخر مرة يا شباب، اخر مرة. انا برا، كلنا برا. ابطال الاكاديمية المحلية. لوحدكم شباب. نفس ما تشوفون هنا عندنا يكون الفيديو مالتنا خلص، وطبعا كان يوم مميز وكلش حلو وكلش تونسنا بيه. ولهنا أنا عندنا يكون الفيديو مالتنا خلص. إذا حبيت الفيديو لا تنسوا تحطوا لي like وتشتركوا لي بالقناة إذا بعدكم ما مشتركين. وأحبكم، bye.